بسم الله، بسم الله، بسم الله، بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله. خاوتنا وحبابنا 69 ولاية، مرحبا بكم في البث المباشر هذا مباشرة من ولاية تلمسان في بوجليدة. خاوتنا الف ومرحبا بالجميع، ونعلموا بالزبائن تاعنا باللي الجمعة ان شاء الله باذن الله ثاني رانا فاتحين على الساعة 3. الف ومرحبا بالجميع. الناس اللي جات على le lit 90 على 1 90 في البورج la 38، حاجة خشينه، حاجة نظيفه، حاجة solide خوتنا، حاجة qualité شابه اللي كنا نوفروا. Quota تكمل كوطا تروح، كوطا تجي كوطا تروح. رانا زدنا وفرناها لكم للناس اللي كانت مكوموندي جاتنا البارح وما لقاتش، رانا زدنا وفرنا لكم كمية معتبره. بسم الله ما شاء الله، واحد 150 حبه ولا راهي هنا. بسم الله ما شاء الله. نذكروا الزبائن، المحل ولاية تلمسان في بوجليده. كاين زوج تاع النوامر خوتنا، كاين رقم spécial للمحل 06 96 19 25 66. هادو بالنسبة للناس اللي يجيو لبوجليده وما يعرفوش الحانوت ولا الخطرة الاولى راهم جايين، يتصلوا على الرقم. بالنسبة للناس اللي خصهم رقم تاع التوصيل خاوتنا، رانا دايرين ال numéro تاع التوصيل خاوتنا فيه الواتساب 05 62 58 68 27، وهادو deux numéros خاوتنا راهم في اعلى ال live خاوتنا. بسم الله ما شاء الله، بضاعة شابة والبضاعة الزينة والبضاعة luxe de luxe تجدونها في بوجليدة أمام مفتشية الجمارك خوتنا. بسم الله ما شاء الله. ونزيدو نذكروا الزبائن بالمعنى، الجمعة الثانية إن شاء الله رانا فاتحين. يلا طلع لي ال live، partager لي ال live مع كامل الاصدقاء تاعك، مع كامل la famille تاعكم. خوتنا نفوتوا لكم البضاعه، toujours مازلنا رانا مع تفريغ المحل خوتنا، toujours رانا مع التخفيضات، السلعة اللوكس خوتنا، الحاجة الشابة والسومه الشابه. بسم الله ما شاء الله خوتنا، هاوك الحانوت، السلعة اللي راها باقيت لنا صاي خوتنا، رانا نفرغوا في الحانوت باش نخدموا لكم ان شاء الله وندخل لكم بحله جديدة ان شاء الله. الف ومرحبا بالجميع. بالنسبة خوتنا، قبل ما نروحوا لكم le lit 90 1 90، نحكيو لكم شوية على ال canapé خوتنا. ال canapé رانا نخدموا le sur mesure spécial، نخدموا 70 سنتيم على متر و84، يعني canapé كي نخدموا فيه خوتنا نخدموا فيه عريض قد المطرح، 70 سنتيم عرض خوتنا، ماشي 68 وماشي 67، وما نقص لك لا 3 سنتيم لا 2 سنتيم لا والو، نعطيك حقك خويا. صاي 70 سنتيم على متر و84 نخدموا. كاين الفرشة بال mélamine تاع الكاس تاع l'importation، ومن الداخل تجي nouveau pot، وكاين الفرشة اللي تجي من الفوق nouveau pot ومن تحت ثانيك nouveau pot. السلعة خاوتنا اديوها بالضمان والجودة والاتقان، خلوها علينا خاوتنا. صاي بسم الله ما شاء الله، الضمان والجودة والاتقان خليوها علينا. نروح لكم ل le lit 90 على 1 90 خاوتنا. بسم الله ما شاء الله، مخدوم ب la 38، حاجة نظيفة خاوتنا. كما راكم تشوفوا فيه 90 سنتيم عرض على متر و90 خاوتنا. راه باقي لنا فيه، دخلنا فيه شو ال marron بال beige، وراه عندنا فيه ال marron بال marron. بسم الله ما شاء الله خاوتنا، وراه عندنا تانيك ال marron بال gris، وعندنا ال blanc بال gris، وراه عندنا ال blanc بال rose. صاي خاوتنا، هذا السعر تاعه مليون مdémonté، نعطيه لك هكذايا ونزيدوا لك اللوحة تاعه les bandes ها هما هنايا، ونزيدوا لك الفراش تاعه وتركبه في الدار، نحسبوه لك مليون يا خويا. نركبوه لك هنايا، نوجدوه لك هنايا، نبلونسيوه لك، نشريو لك les vis، نشريو لك quincaillerie تاعه، نحسبوا لك 1,100,000 خاوتنا. بالنسبة للمطرح ال HD والصوالح راه كاين، المطرح ال HD راه كاين، كل شيء راه كاين، المطرح كاين وال canapé كاين. بديو لكم بال canapé باكيطه، canapé باكيطه خويا اسامه. كاين الموديل هذا في اللون البني خاوتي. بسم الله ما شاء الله، طلعوا لنا ال live خاوتنا، partagez لنا ال live، partagez لنا ال live، partagez لنا ال live maximum du maximum. شوف ال pied في التالي كيفاه دايرة، بسم الله ما شاء الله. شوف ال pied هنايا، الغلظ تاعك هنا قداش تاع ال pied. شوف ال derrière، شوف لهنا اللوحة قداش ال pied تاعي. بسم الله ما شاء الله. شوف اللوحة تاعك اخي هنا قداش، شوف هنا كاسكيطه هنايا، العرض تاعك 70 سنتيم خاوتنا، حساب ماشي 68 وماشي 67 وماشي 65. شوف هنا ال pied تاعك عاود كي دايرة. بسم الله ما شاء الله خاوتنا، canapé luxe de luxe، نعطيك الضمان. بسم الله ما شاء الله، رانا نخدموا خاوتنا les modèles، يعني خدمة تاع النفس، كما ندخلوها لديارنا رانا نخدموها ونجيبوها ونبيعوها لخاوتنا. صاي كاين هذا يجي كما هكذايا، وكاين اللي يجي فيه هكذايا. صاي ال marron راه فيه هكذايا وفيه هكذايا، خير واختار ودي للدار. ها تبغي هكذايا، تبغي هذاك التحتاني، والخدمة ديها بال garantie خاوتنا. السعر تاعها خاوتنا 850 الف، 850 mille. Quantité خاوتنا محدوده، ما راش عندنا واحد ال quantité منها اللي بزاف. ونزيدكم حاجة واحدة اخرى، ماشي زعما رانا نخلعوا رانا نخدموا في صاروخ ولا رانا نخدموا في طيارة ولا هذا خشبه ورانا نخدموها سداريات، هذا ما كان. بصح غادي غير نقول لكم، نبلغ لكم واحد ال message، قسما عظما اليوم بدراهمنا رحنا نشريو اللوح ما كانش. الفايه تاع ال mélamine وتاع ال nouveau pot، اقسم بالله العلي العظيم ما تسعاه الريحة تاعها يا خاوتي. حنا رانا دروك رانا نبيعو. ورانا طالقين يدينا ومخلينها على الله. هذه للناس اللي راها تنتقد فينا، وبالنسبة للناس اللي راها تدعي لنا نقول لكم بارك الله فيكم، وان شاء الله باذن الله والله ما نخيبوكم، وغادي نكونوا في حسن الصورة تاعكم اللي راكم غادي تشوفوا فيها. خاوتنا، كاين عاود هذا الموديل الزاوج، شو ال pied كيفاه داير، شو الخدمة كي دايرة، toujours 70 سنتيم على متر و84. كاين هذا عاود ال blanc ثاني، السعر تاعها خاوتنا 850. كاين ال blanc هذا هكذا اللي يجي هكذا يا خاوتنا، بسم الله ما شاء الله، اتقان والجودة والضمان خليوها علينا خاوتنا. وكاين اللي يجي كما هاك، صاي خاوتنا. حاجة اللي ناكد لكم عليها خاوتنا، غادي تدي حاجة qualité وحاجه solide اللي تعمر فيها، ماشي غير الفراش. عمري الفخار يا ماضي، اذا عندك الفخار في دارك عمري الفخار، عمري مواعنك، عمري قشك، قش وليداتك، قش راجلك، قش مولا دارك، عمريهم ما تخافيش، انا اللي نضمن لك، الضامن هو الله وحنا نضمن لك في السلعه. صاي خوتنا، الباكيطه 850، راه عندنا فيه هذا الموديل وفيه هكذايا 850، وهكذايا ثاني 850، وعندنا هكذايا 850، وعندنا اللي يجي arrondi عاود هكذايا في الكرع. راك تشوفوا خوتنا، غير الباكيطه هذا راه خادمين فيه ثلاثة تاع الكرعين، ثلاثة تاع les modèles تاع الكرعين. هذا الموديل هذا خاوتنا، راه باقي لنا هاد الحبيبات، كان راه باقي فيهم les retouches، غادي نحسبوا لكم 800 الحبة خاوتنا، راه باقي لنا ست حبات صاي. واللي يديهم بسته direct بقرجه نحسبوا لها ب 750، تدي بالحبه زوج ثلاثة اربعة نحسبوا لك 800,000. صاي، ها هو هنايا هذا اللي راه باقي. les modèles الاخرين صح نسارجو لكم من ال stock، راه كاين هذاك 850,000. صاي خاوتنا، الف ومرحبا بالجميع. نروح لكم عاود، شوف عاود هذا كي داير. صاي خاوتنا، باش تعرف باللي السلعة فيها qualité بزاف وفيها les dessins بزاف وفيها les motifs بزاف. الباكيطه راه ب 850 mille ولا علينا. نروحوا لكم للحجره المايله، بسم الله ما شاء الله. شوف الكرعه تاعك كي دايرة اخي، شوف ال finition، اللوح تاعك حاجة شابه شابه، واتقان والضمان toujours خاوتنا نهضروا عليها، راك فاهم. حاجة شابه شابه، حاجة عيانه، نقول لك حاجة عيانه. ثاني هذا فيه 70 سنتيم خاوتنا على متر و84، حاجة بال neuf peaux من الفوق وبال neuf peaux من تحت خاوتنا، فيه neuf peaux هنايا ومن تحت ثاني عاود neuf peaux، ماشي contreplaqué. صاي خاوتنا، هذه هي الفايه اللي قلنا لكم اليوم رحنا نشريوها وما لقيناهاش. صاي خاوتنا، سما اللي يقدر يغتنم يغتنم الفرصة خاوتنا، مادام البابور مقاري. صاي، مادام البابور مقاري، هذا 850 الف. وعندنا هاد الزوج هادو فيهم les هادو باقي لنا زوج différence وحدهم، هادو اللي يديهم دلعه مليون و400 في زوج، هادو باقي فيهم غير زوج. هادو كنا نخرجوهم نبريزونتيهم كي شغل في السم، شبهاتو les couleurs تاعهم. هادي باقيت لنا زوج، وهي la couleur جديده، هذه 850، وهذيك باقي لنا زوج حبات، نحسب لكم مليون و400 اللي يديهم فيه زوج. صاي خاوتنا، ال canapé simple راه متوفر، ها بسم الله ما شاء الله، canapé فخم simple، هذا ما يجيش coffret خاوتنا، هذا ما يجيش فيه ال coffret، هذا يجي simple، بسم الله ما شاء الله. خاوتنا، الف ومرحبا بالجميع. نزيدو نذكركم خاوتنا، المحل تيلمسان في بوجليده، والجمعة ان شاء الله رانا فاتحين. canapé simple خاوتنا، canapé فخم، اتقان وجوده وضمان، فيه 70 سنتيم على متر و84، 70 سنتيم على متر و84. كاين الناس ما فاهمه بزاف، كان نقول لكم فيها 70 ومتر و84. حنا قاعدة في تلمسان خاوتنا، المطرح يجي فيه 70، و les salons اللي راهم يبيعوا الطلايق كما يقولوا، les salons يجوا فيهم 70. يعني غادي يكون تشري السداري فيه 65، راك ديت حاجة ناقصه. الحاجة الاولى، والحاجة الثانية المطرح غادي يجي كبير على السداري، والحاجة الثالثة غادي الصالون تاعك مادام غادي المطرح تكتليه غادي يقعد فيه كي شغل ال vide، غادي كي يقعد فيه ال vide يولي يطيح لك على جهه، سما غادي تخسر دراهمك. حنا رانا نحوسو نعطيو، اللي يقدر يجي يشري علينا مرحبا به، واللي كما نقولوا راه يتبع فينا من بعيد ولا ما يقدرش يجي يشري علينا راه يدي معلومه. صاي، ال simple خاوتنا رانا دايرين له 750 الف، ال simple خاوتنا رانا دايرين له 750 الف. عندنا خاوتنا ال modèle moustache تانيك، موديل هاوليك toujours خاوتنا، فيه sabot en avant هنايا و en arrière و mélaminé خاوتنا، يجي mélaminé خاوتنا، بسم الله ما شاء الله، و70 سنتيم، والفاصاده لهنا بال huit، les traverses من تحت، خدمة والاتقان والضمان علينا خاوتنا. السعر تاعها خاوتنا هذا 950 الف، 950 mille، 950 الف. شكرا ام مروه، بارك الله فيكم. كامل الناس اللي راهم يدعموا فينا بال partage، وكامل الناس اللي راهم يدعيونا، وكامل الناس اللي يبغيو لنا الخير، روحوا ان شاء الله راكم رابحين دنيا واخره، والله ان شاء الله يبعد عليكم العديان ويفتح عليكم بيبان الخير ان شاء الله. فيه تانيك عاود ال blanc، ال blanc تاعه خاوتنا، بسم الله ما شاء الله. طلعوا لنا ال live فقط خاوتنا. ال blanc تاعه تاني خاوتنا 70 سنتيم خاوتنا. فيه sabot هنايا، sabot هنايا، هنايا en avant، peinture البيضاء اللي ما تصفرش خاوتنا. تانيك السعر 950 الف خاوتنا، السعر تانيك 950. صحيح، الف مرحبا بالجميع. partagez لنا ال live خاوتنا، ونزيدو نقولوها لكم ونعاودوها، راني غير نقولها ونعاودها، ما رانيش باغي غير باه تعرفوا واش راكم تشريو وما différence. كي تشوف سداري هكذايا ما تشوفش على ال façade، راه كاين الاصلي وكاين المدرح. هنا كي تجي لهنا عنده سوق الغرب راك تدي سلعه اصلية بالمسومه كما تاع المدرح. صحيح، غادي تدي حاجة اصلية. شوف الباج الحنون الشباب، عندك الباج الحنون هذا باقي ربعه، هذا ربعه. هذه شحال؟ 950 fois 4 شحال؟ 38. تحسبوا لهم 35، هذا باقي ربعه توالا، سما واه يدي بالحبه 950، يديهم بربعه حسبوا لها 35. انا كي تبقى لي اربع حبات، خمس حبات موديل خاوتنا نطلق، ما نحوش نفهم. هادو حسبوا لهم 950 بالحبه، اللي يديهم بربعه 35. صحيح خاوتنا، الف مرحبا بالجميع. روح راك رابح، امين يا رب العالمين. شكرا، شكرا. يدعمونا بدعوة الخير لو كان غير بكلمه طيبه، بارك الله فيكم. نروح لكم لل modèle deux étages خاوتنا. deux étages تاني خاوتنا راه فيه بال mélaminé وفيه ماشي بال mélaminé. صحيح، هذا يجي منا بال nouveau pot خاوتنا، بسم الله ما شاء الله، كما تشوفوا هنايا بال nouveau pot، وهذا هنايا يجي بال mélaminé. ها هو façade واحد خاوتنا، façade واحد، façade واحد هذا، وهذا façade واحد. وشني هو هذا؟ جايب الفرشة تاع ال mélaminé خاوتنا، ها هي، وهذا جايب ال nouveau pot. صاي، ها هو، تدي هكذايا بال nouveau pot نحسب لك 850 الف، تدي هكذايا بال mélaminé 950 الف. هذا اليوم كمل حتى الغدوه ان شاء الله ويدخل 950 الف. صاي خاوتنا، تبغي تدي بال mélaminé يجي 70 سنتيم على متر و84، ال prix ضمان الجودة والاتقان. عمري الفخار تاعك، عمري مواعنك، عمري فراشك، عمري كاع سويلحاتك، الربله تاعك، الربله تاع وليداتك، عمري ما تخافيش كاع، ما تخميش كاع. هذاك المشكل تاع canapé coffret، هذاك اللي ما يجيش عند نسور الغرب ولا ما يعرفش نسور الغرب غادي يقعد في هذاك الاشكال. بصح كي تجي عند نسور الغرب وتستعمل السلعة تاع نسور الغرب ودير الثقة تاعك، ان شاء الله الثقة تاعك ما غاديش تروح في الباطل. غادي الثقة تاعك ان شاء الله غادي كي تعطيها لنا غادي كما نقولوا ماشي نستغلوها، كما نقولوا كش نفهمكم خاوتنا، تكون عند حسن الظن باذن الله. ما عندهاش ما تقدرش حتى بالثمن، الثقة تاع الزبون لا تقدر حتى بالثمن خاوتنا. هذا 950 الف خاوتنا يجي بال mélaminé، تبغي بلا mélaminé ها هو 850 الف خاوتنا. سلعه خاوتنا بسم الله ما شاء الله، و toujours 70 سنتيم على متر و84، 70 سنتيم على متر و84. وكاين هذا عاود ثاني، هذا بسم الله ما شاء الله، هذا عاود لهنا عندك هذه الفايه داخله في ال four خاوتنا، في النار الدور، يعني حاجة solide، حاجة بسم الله ما شاء الله. ماشي كما نقولوا الفايات اللي راهم كاين بزاف، كيشوف هذا ال dessin يحسب خاوتنا ودي السلعة ال deuxième. انا راني نقول لكم خاوتنا السلعة رانا نفهموكم هذا الشيء ونهضروا بزاف في les lives غير باش تفهمونا باللي راه فيها السلعة الاصلية وكاين المقلده، وكل واحد الله يعاونه. حنا ماناش نبخسوا الناس اشياءهم، mais حنا نحوسوا نعرفوا المنتوج تاعنا ونعرفوا القيمة تاع المنتوج تاعنا ونعطيها كما نقولوا ونوريو المشتري باللي حنا السلعة تاعنا ما ندغلوش المشتري. انا كي نبيع لك سلعه نبيع لك سلعه وعليها الكلام. صحيح خاوتنا، بسم الله ما شاء الله. هذا ثاني خاوتنا 850 الف، هذا 850 mille، 850. والف ومرحبا بالجميع. ولاية تلمسان في بوجليده امام مفتشيه الجمارك، 850 الف. صحيح خوتنا، سلام سلام وتهلاونا في ريسانكم. والجمعة ان شاء الله ثاني رانا فاتحين خوتنا.